السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألا واليوم رحلتنا إلى على حلفة، ومن حلفة إلى الشمالية إن شاء الله. ومعنا اليوم الشيخ أمين اللي هو الأمين ده هو بتعرفوه، بيعمل لكم سكين وسيف وأي حاجة. الليلة العروض حقنا بعد بكرة بيكون في شمالية بالضبط كده، بيكون وين الهاي؟ الدامر. الدامر، بيكون في الدامر. المهم هو برضه بتاع الصوبان guide، يعني بس يعني بيكون شنو، دعوة عامة. ياسين سنتري والشبلي ده بتعرفوه صح؟ طبعا. وده شوكين. ايوه ده شوكي، وده بتاع ده ابو الشبلي، ده ابو الشبلي، وده لقة، ده امر اللقة بتاع الدبيب صوبان. اي ان شاء الله ما تنسوا يا اخواننا ودعوة عامة، ناس زيداب ولا زيداك اسمه ولا شنو، تكون معانا هناك يا اخوة. وان شاء الله اي نوع واي استفسار اتصلوا في الرقم التالي. thank you. اي والله. في العربية ماشيين. هسه اننا في طريقنا الى حلفا، وان شاء الله بنمشي نقدم العروض في الشماليه بكره حول الزمن ده، الساعه عامله 3:30 ولا 2:30 تقريبا. وان شاء الله بيكون يعني علينا بنبيت هناك الفندق في كسلا وفي حلفا اقصد، ومن حلفا الصباح بنقوم بنواصل مشوارنا الى الشمالية الدامر، ومن هناك بنكمل برنامجنا ان شاء الله. لو ما لقيت طريقة مشيت هناك يعني ليك بتابع القناة وتفعل الزر الجرس بعد الاشتراك وعمل لنا like وبعد subscribe. 200 جنيه. Zuwa cikin abin ne. Wali an yi haka. Aiwa.